أسطورة ساهم في فوز ريال مدريد بدوري الأبطال وهو مش لاعب ومش مدرب ولا حتى في الجهاز الفني. سنة 98 ريال مدريد اللي كان بقاله 32 سنة ما كسبش دوري الأبطال قابل بروسيا دورتموند في ذهاب نص النهائي على سانتياغو برنابيو. وقتها كان في زي فاصل أو سياج بتفصل ما بين الجمهور وما بين الملعب، والفاصل ده كان مربوط في المرمى. جماهير مدريد كانت متحمسة شويتين وبدأوا يتسلقوا الفاصل ده ويهزوه، وقبل الماتش بشوية المرمى اتكسر. المشكلة كانت إن مفيش مرمى تاني بداله، ودورتموند بدأوا يطالبوا بإلغاء المباراة لأن قوانين الاتحاد بتنص على ضرورة وجود مرمى بديل عشان الموقف اللي زي دي. يعني ريال مدريد هيعتبر خسران 3-0 لو ما ظهرش مرمى بديل. هنا ظهر البطل أجوستين إيريرين نائب مدير ملعب سانتياغو برنابيو. عم أجوستين جات له فكرة وخد مدير المدينة الرياضية اللي موجودة جنب الملعب وجري على هناك، وهناك لقوا البوابة مقفولة، فأجوستين اللي كان عنده 64 سنة نط من فوق السور فتح البوابة. بعدين خرج الشارع، وقف واحد بعربيه نقل وقال له يا ابني والنبي ودينا سانتياغو برنابيو عشان احنا لو ما دخلناش المرمى ده الماتش هيتلغي. ولحسن حظه السواق كان مشجع لريال مدريد، في السريع جابوا المرمى حطوه على العربيه وجري على البرنابيو. وقبل ما الحكم يصفر عشان يلغي المباراه، اجوستين والرجاله دخلوا البرنابيو على كتفهم المرمى والجمهور احتفل كأن ريال مدريد جاب جول. اتلعب الماتش وريال مدريد كسب 2-0، وبعدها في النهائي كسب يوفنتوس عشان يكون بطل اوروبا بمساعده اجوستين إيريرين اللي بقى اسطوره الجمهور والنادي بيفتكروه باستمرار وبيكرموه حتى بعد وفاته.